السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي طلاب الصف الثاني، حياكم الله. أهلا بكم في درس جديد من دروس اللغة العربية. عنوان درسنا لهذا اليوم سفينة الصحراء. تعالوا نستمع بداية إلى هذه القصة الجميلة. هيا بنا. الصحراء هي مساحة كبيرة جدا من الأرض، مملوءة بالرمال الذهبية، تتميز بقلة الأمطار وندرة المياه وهبوب الرياح الشديدة. ترتفع درجة الحرارة فيها بسبب أشعة الشمس الحارقة التي تسقط عليها طوال النهار. تنمو في الصحراء بعض النباتات والأعشاب القليلة، أشهرها نبات الصبار ذو الأوراق الشوكية، بالإضافة إلى نمو أشجار النخيل أيضا. تعيش في الصحراء بعض الحيوانات التي تستطيع تحمل العطش وأشعة الشمس الحارقة، كالجمال والغزلان والثعابين، وبعض الحشرات كالعقارب وغير ذلك. فسبحان من أعطى هذه النباتات والحيوانات القدرة على العيش في الصحراء، وجعلها تصبر وتتحمل صعوبة الحياة فيها، فسبحان الله الحكيم. الإنسان الذي يعيش في الصحراء يسمى البدوي، يعتمد على تربية الأغنام في كسب رزقه، ينتقل دوما من مكان إلى آخر بحثا عن الكلأ والماء. يعيش البدوي في الخيام المصنوعة من وبر الجمال أو شعر الماعز. يرتدي البدوي ملابس فضفاضة وعباءة تحميه من جو الصحراء. والآن صغار الطلاب، ها هي لوحة الدرس أمامنا. تعالوا نتأمل هذه اللوحة قليلا. ماذا نشاهد؟ يبدو أن هذا المكان في الصحراء. هل هذا صحيح أصدقائي؟ نعم، أحسنتم. نشاهد أشجار النخيل التي تحمل الرطب اللذيذ، وأيضا الجمال، وأيضا قطيع الأغنام. وهذا الرجل الذي يسكن في الصحراء يلبس عباءة من صوف، إنه الرجل البدوي. ونشاهد أيضا أصدقائي خيمة واسعة يسكن فيها البدوي، وأيضا طفلين يشيران إلى هذه اللوحة، إنهما أكرم ودعاء. حسنا أصدقائي الطلاب، حان الوقت لنستمع إلى قصة الدرس. اشترك أكرم ودعاء بمسابقة للرسم، واختارا موضوع الرسم وهو سفينة الصحراء. وبعد أن انتهيا من رسم اللوحة الجميلة، ها هم يقفون إلى جانب اللوحة ويشيران إليها ويتحدثان عن مضمونها. قال أكرم: يعيش البدوي في خيمة واسعة. ثم أشار إلى الخيمة وقال: الخيمة مصنوعة من وبر الجمل. ثم تابع قائلا: ينتقل البدوي مع الأغنام ويركب الجمل. ثم قال الدعاء وهي تشير إلى البدوي: ويلبس عباءة من صوف الأغنام. ثم تابعت وقالت: العباءة تحميه من جو الصحراء. ثم سألتها المعلمة: لماذا سميتم اللوحة سفينة الصحراء؟ قال الدعاء: لأن الجمل هو سفينة الصحراء. والآن أعزائي الطلاب، سأقوم بطرح بعض الأسئلة عليكم يجب أن نجيب عليها. أولا، بماذا اشترك أكرم ودعاء
هيا صغاري. أحسنتم. اشترك أكرم ودعاء بمسابقة للرسم. ثانيا، أين يعيش البدوي؟ أحسنتم، يعيش البدوي في خيمة واسعة. ثالثا، من أي شيء الخيمة مصنوعة؟ أحسنتم، الخيمة مصنوعة من وبر الجمل. رابعا، ماذا يلبس البدوي؟ أحسنتم، يلبس البدوي عباءة من صوف الأغنام. ما فائدة العباءة؟ أحسنتم، العباءة تحميه من جو الصحراء. سادسا، ماذا قالت دعاء عن الجمل؟ أحسنتم، الجمل سفينة الصحراء. والآن عزيزي الطالب، حان الوقت لقراءة الدرس. أخرج كتاب القراءة صفحة 86 لنتابع معا. سفينة الصحراء. أكرم، يعيش البدوي في خيمة واسعة. الخيمة مصنوعة من وبر الجمل. دعاء، ويلبس عباءة من صوف الأغنام. العباءة تحميه من جو الصحراء. العباءة تحميه من جو الصحراء. عباءة أعزائي التلاميذ هي كساء واسع ومفتوح يلبس فوق الثياب. ينتقل البدوي مع الأغنام ويركب الجمل. ينتقل البدوي مع الأغنام ويركب الجمل. الجمل سفينة الصحراء. الجمل سفينة الصحراء. انتهينا من قراءة الدرس أعزائي الطلاب، والآن المطلوب منا قراءة جمل الدرس وإرسال كل جملة بمقطع صوتي إلى مجموعة صفنا. انتهى درسنا لهذا اليوم. شكرا لكم أعزائي الطلاب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.